عثمان القمري، عداء دولي من مدينة أسفي، عداء الماراثون. أول حاجة كنشكرك السي إبراهيم على هاد الاستقبال هذا ديالي. هو شعور اللي زوين، اللي اي واحد يتمنى يكون في هاد البلاصة هذه. يعني تربح ماراثون اللي تبارك الله راكم كما كتعرفوا راه ماشي ماراثون اللي ساهل، راه من الماراثونات اللي مصنفين دوليا. والحمد لله هذا الشيء جا عن تداريب اللي ما ساهلاش. هذا السباق هذا كنهدي اول حاجة لجلاله الملك محمد السادس نصره الله والضحايا الزلزال الحوز. من هذا المنبر هذا كنبغي نشكر المدرب ديالي بوبكر الرزقي على الثقة ديالو وعلى المجهودات ديالو اللي كيقوم بها معايا من شحال هادي، زعما اللي ما ساهلاش. وكنبغي نشكرو جزيل الشكر. وزعما راه كما كيعرفوا الاخوان، راه بوبكر ماشي شي واحد اللي زعما غير مدرب وسميتو، راه يعني كأخ ديالي. انا الحمد لله انا ديما مستعد نلبي النداء ديال الوطن في المحافل الدولية ونكون عند حسن الظن ديال المغاربة ان شاء الله، على نحرز على ميدالية من الميداليات في العاب اولمبيه ولا بطولات. صراحة هذه هي الحلم ديالي. انا من اول مرة كندير الماراثون، الحلم ديالي هو نكون من العدائين الدوليين اللي كيلعبوا 2-4، 2-3. والحمد لله كما كتعرفوا راه الحمد لله كاين تحسن اللي نقدر ان شاء الله نهبط على هذا ال chrono اللي عندي دابا. من بار كنبغي نشكر جزيل الشكر للجمهور والمغاربة كاملين عامه، لا في داخل الوطن ولا خارج الوطن، على التشجيعات ديالهم وعلى الميساجات ديالهم. وزعما كنبغي نشكرهم بزاف اللي كيتيقوا فيا وكيشجعوني.